الفسح الفسح كنا نفعل كله مليح، كنا نكي مليح ينظف ينظف المطرح كلنا البيت بنشري والعيال كنا بفعل بياحد كلنا بياحد كنا بنفعل. وليلة الفسح كنا أبي كان بيقول وزباح زباح بيمها الفسح، واني ولدت بنتي الكبيرة ليلة السبع حق الفسح أسبوعي كنا نرابلس بنشري نغني نغني بناكل. اشوف بقدرش يا امي امي تعالي تعالي يا ونيني ليش؟ بقول لك خلاص بشوف انه اني رايحه ولد ولد بنتي الكبيره مليحه برخ الشام. اي ما خليهم يخدم بالفسح رز رز مرق مرق وحلبه مرق وحلبه والفتوت كنا بنفعل في المرق كان مع الحبة مع الحبة كنا بناكل فتوت حق المصوت المصوت كان كنا بناكل نفعل المصوت بباي ايه نعم كنا بنشتري نشتري في ناس في ناس بيفعلوا مالن هنا نشتري المصوت يو كيفو الليمون الليمون وناخذ قرنفل مليان مليان كفنا وناخذ القرنفل ونحطه في الليمون منشان ريحته مليحه منشان نخون كنا أيوة. شقور شقور قام شقور شقور زي الليمون هذا كان يوفي كذا كمال كراون اللي نحن بيقولوا كراون احنا نشيل الشقور ريحه اللي بالمعلامه وبكبوك جنبه عنقر امي لما كانت بجيب لها العنقر ليله الشبوت كان بقول لها ايما خدي عنقر تقول لي وريح شامنا خطبي من شامن تورك شامن الكين على موتاف وريح شامنا خطبي شامن تورك شامخ الكين على ميت أهفوخ مش خيني يا حراخ ناروسو هفياني همالا هدرب حق بوري أمي تسوي كثير تيراس تيراس تقليه تقليه برسيم القلايا القلايا لوز برسيم كل القلايا. وبعدين العرب يجو بالليل لما يخرجوا من المعلم يقول أورور هومان عليك يا هومان بلحظي عليك يا هومان بلحظي فيهم عصين كاخة هيك يسوي. اسمعي ومي تشيل هذا وتسكب لهم الغلاية تسكب لهم من كل الحاجات الغلاية عليك يا هومان بلحظي. تعرفي ايش هذا لحظي؟ الحيوش. ايوه عليك يا هومان بلحظي أورور هومن يقول أورور هومن بروخو إستر هومن كل العرب مردخاي